السلام عليكم. اليوم خرجت نضرب واحد الدويره، كنلقى sac طايح حدا ال lac، محطوط في واحد البلاصة محلول. انا بقيت كنقول شنو هو هذا، حليتو لقيت فيه بسطام، فيه الفلوس، فيه les cartes bancaires، فيه les cartes nationales، فيه ال permis ديال واحد التونسية مسكينه. بقيت كنقلب كنقلب، لقيت l'adresse، جيت للدار ديالها هنايا، كندق في الدار ما جاوبني حتى شي واحد. من بعد بقيت كنقلب كنقلب ونلقى la carte ديال فيديوترون فيها النمرة التليفون ديالها، اتصلت بها جاوباتني. مسكينه لقيتها غتموت بالسخفه وبالخلعه وبالبكا. كنقول لها اختي ما تبكيش، امانتك في امان الله، راه طحتي مع مغربي وما تخافي والو، انا كنتسناك قدام دارك، اجي انت والزوج ديالك نعطيك ال sac ديالك. اللهم تعالى ان شاء الله بهذا الخير اللي نديرو فتح لنا بيبان الخير، بيبان الرحمه، ورزقنا يا ربي من عنده ويسرنا امرنا. كون طاح في يد شي ولد الحرام ونخرج عليها، مشى تقدى ب les cartes bancaires ومشى دا لها رزقها اللي كان هنايا. حد الله بيننا وبين الحرام، الله اغننا بحلالك عن حرامك يا ربي، وكفينا عمن سواك يا سيدي رب العالمين يا ربي، ودير الناس ولد الخير يا ربي. هاو كنتسنى تجي ان شاء الله نعطيها ال sac ديالها ونفرحها، وتا انا غنفرح. تبارك الله عليكم.